نمني ربي نسكن نمسيس من حرم خيرها أبو نمني قرتي هونغوي خيري زيتنا فقد حرم خير كله هونغوي خسارة نمني الكنسن تقتشا قرتي بعدي تنا خسارة ولا يحرم خيرها إلا محروم خيري باتي سني نمني قرتي هونغوي انجرو نمو هونغوي يوتاتي ملي كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم ارقما ربي مالجي فيما رواه مسلم نسائي إمام النسائي وديسه بهاقين وديسه بسند إلى أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارقما ربي وانجي أتاكم شهر رمضان أبو باتير رمضان إسن الترفته لا أتاكم شهر رمضان باتير رمضان إسن الترفته شهر مبارك باتي برخا قبض باتين برخا قبض رفته أتاكم شهر رمضان شهر مبارك باتي رمضان إسن رفته باتين برخا قبض رفته فرض الله عليكم صيامه صومنا إيسا واجب إسن الرقود صومنا واجب إسن الرقود يا ريرو تفتح فيه أبواب السماء تفتحوني بنمتي فيه أبواب السماء بل تسميني بنمتي لا أتاكم شهر رمضان تاك شهر مبارك لم إيقا فرض عليكم صيامه واجب يسير رقودي سدي تفتح أبواب السماء أفر وتغلق أبواب الجحيم شن تفتح أبواب السماء يجون بلبلتي جنتا بلبلتي سمي بلبلتي جنتا أني بنمت بلبلتي بداني جفمت شنجي وتغل فيه مردة الشياطين جهجي قنادا وتغل فيه مردة الشياطين شيطان خيست دم جهجي تربفا لله فيه ليلة خير من 1000 شهر تربفان هل كان تقوجر هل كان قرتي توكيشي باتي كم تكا چالو يجو خير كچالو يجو من حرم خيرها فقد حرم وهذا الحديث صححه الألباني رحمه الله واجهن كان ميلا لدوبا يا أخي في الله وانجي أتاكم شهر رمضان أبو باتي رمضان إسن دفتغا دفت باتي رمضان باتي سومنا دفت باتي رزقي باتي كيري لا لدو شهر مبارك جي باتي برخا قبض ماليني سي برخا قبض رزقي أجايبا قب أبدا توكو بلا تنيات سيقلي توكو بلا تنيات خرائما إرقي هذا فرقي مالي إرقي أمة خرجوا فقمتشي باتي رمضاناتي باتي سومناتي نيادا هودا تفرا رجولت مالك إرقا دوبا هنيا لكم ورقرتي مالك بيت إرقتني مسكينة فرسيفتني أبا في عادتي قرتي أبا خيايوتي مالك إرقتي سومنا قجولت أبليان كيتيف فرقيتيف إيقا شهر مبارك يجون كس باتي برخا قبط فرض الله عليكم صيامه صومنا واجب يسن الرقود درقما المكلف نما بلغ الرتي درقما واجب درقما كم صومنا ملي غرتي كم غلطبو لا لدوانجو فرض الله عليكم صيامه صومنا يسا واجب يسن الرقود ديرو هاي براتانيس غرتي اني فتنان كبجي يونيورسيتي في مار رجي صومنا ديسا تك دليدون موتما ديس غرتين دلغو ولا جي صومنا ديسا لم نغادين غرتي ادو خيسو وليتي دلغا ديفتي
وري كامباني دلقو صومنا في قرتي دلقا ولي تندم تجي صومنا ديسا واجب عليك اتق الله ربي صداد ربي صداد احذر الله يا أخي في الرأيك دبين مال جتشو خانا جتشو مال جتشو يا إخواني وان جانقرين علمائين احذر الله احذر أن يأخذك الله وأنت على غفلة احذر في الرأيك احذر أن يأخذك الله وأنت على غفلة قال الرجل لزهير بن نعيم قربان تقوان جين زهير بن نعيم وان جين رحمه الله أوصيني بشيء مي شيخة مي وانت كان آدامي جين فقال وان جين نعم جين سيف داما جين احذر في الرائق أن يأخذك الله وأنت على غفلة على غفلة سيغر تيدقو خيس جر ربنا كسن فرن في الرائق دوتي كسن تندفن في الرائق باتي رمضان خيس باتي سومنا خيس أخي سومنا خيس نياتا هاي باتي رمضان خيس غرتي ديفا بيبرا ديتي چنياتا احذر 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 في الرائق أن يأخذك الله وأنت على غفلة سيدا قول رجل سي صلاة سلانة سي صلاة تربان تو قديسة سي سومنا غرتي باتي سومنا ديسة سي غرتي حرام لاقا چجرو سي حرام دلقو جرو سي زنا قدو جرو ربي رويته سخيسا باسو في الرائق ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون عند بين سيجبدو أبوسي مسلمة مالي رويس خيسان بين مالتات يابا هاي مالي بو مالتات يا أخي تناف فرض الله عليكم صيامه صومنا إيسا واجب إيسن الرقو رياريرو لما جي تفتح فيه أبواب السماء وفي رواية تفتح فيه أبواب الجنة بلبلت سميني بنمت بلبلت جنتاني بنمت خلاص فلقوا ربين بلبل جنتاني بنباتي قوتو وتغلق فيه أبواب الجحيم بلبلت جهنم قرتين شفمت بلبل جنتاني شفني بنمت بلبل جنتا بنيتي إلى أولي توبة قرتي أجايب أكثر الرقودان نما وان قرتي إبادة قدو باتي رمضان غيس خاكي خاني صلاة نلين أماني صلاة خاكي خاني سومن نبادي دناني سومن أكثر الرقودان نما مالي في وان قداني دمو في قد تقدمنا ربي سبحانه وتعالى تفتح في أبواب الجنة بلبلت جنتاني بنمتي بلبل جنتاني بنا ربي سبحانه وتعالى بني كنو قبروتك يسينا دلقدا أكسي بلبل جنتا بنا بلبل سمي بنمو يجم بلبل جنتا بنمو تفتح في أبواب السماء يا أبواب الجنة ويان خميسة ربي سبحانه وتعالى خميسة ما سومن تنان دلقان تي يغرتي كنا ولديم توانا سومن قب خميسة والباتي وتغلق فيه أبواب الجحيم بلبل جهنم نجفمتي بلبل جهنم قتئم شوفا سومنا خيسا غرتي نمني دويو غرتي بلبلتي بدا شوفمت يتني كافر يو سومنا خيسا دويو وي كافر كافر ربا كافر كافر كفر ردونان أبا فديو مع السلامة إبدا سابي كتيجر من مات على كفر نمني دويو إذن وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغلق نجو فمتي بلبلتي جهنم
بلبل جهنم جيش قديش في ربي سبحانه وتعالى وتغل فيه مردة الشياطين شيطان جيل قدا أول ليلة هل كان درا رمضان صومني قسينا جان شيطاني جيش إدامه إسر بيت كلين تو دربن من هيدا سينا من هيدا سينا إيه إبليس من هيدا سينا آية وتغلق فيه مردة الشياطين شيطان غيستي دمو باتي شيطان غيستي دمو يا جرخين شيطان رب سبحانه وتعالى هيدا شيطان خمتو يدما قدا يدما شيطان دي كان غند غيساو نجرا اوفيس ايسام بكبوسه ديم اونو تيغا ايدان تينيا دياتي باتي تك يخاو غيا دي دمي سغل يخاو بس غيا صدم هيدا واني سينوف ادرا اوفيس كنا اللي بكسن جبادا ورغرتي بيچ غبا بحر غبا قلا وافرستنيس جبادا وتادرغي بكبوفتين ديم شياطين الإنس والجن يجرى يوهي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا قدان جزي دا ميدي كان غرتين يجرى بوليسون نغند خيسا دي كان سن جرى نيجو سيقل تيمي با سن جرى إسان جرى آية إني ويتايدا سينو सोमना कैसा करते नमनी नगर रे तो को करते अब बोले सो अब्बान रादुए सोमना कैसा कादिमा सा था जियारत इंदुफ तुझे बका चुमा आया ब्रहुति मात सन तनाफु या अखी बाती सोमना वो सोमना कबान सिगरे नम करते अहो बरखियास अहो सोमना कबान रहा बोले सो सोमन निबर या बोले सो ट्रेनिंग अजाइबा लेंजी अजाइबा लेंजी नमा जरजरा करते लेंजी सोमन नुकुन नमा फोन नमा न्यातुस वो सोमन अहो दुकान बगने याद चिफ्ते हो दुरुनी कैसा कुतुगे इका दुरुनी कैसा कुतुगे बोना रकब दे फैया दे वो जुरा दोत बाती कोरता कसित काडुक के नंबर रखा सामी अम्मा की अपो वो सोमना कब दे अपो और ना कब दे बोले सो ना कब दे وتغلق فيه مردة الشياطين شيطان نهي دما تقدمنا لله دوب ربي يفتح فيه ليلة الكنت كوجر خير من 1000 شهر هل كنتو خباتيكم تكچالو جرا يابو هل سنا بربانو اما هل سن بربادا نمنخن ليلي دا بني هل ليلة القدر هل ديدمي تكا ديدمي سدي ديدمي شني ديدمي تربة ديدمي سقلي نمولا بنا دوغيكم تكو دابتلال بكجرو يجو بكجرو أجايب ميدا لغا ربي لالتي هل كان ذا تربة ذا ميكا كيتي ودواتي خاكي خان کرتے سومنا باتی تان سومنا صلاة سلان ليلين سلان وفي کرتے ساعة تربة تولار الدي بنا جا مسجد بنا مالي بو بنا خواه مالو نجوف تنيف مين امنوخن اوسو کرتے يا بوليسو نتيخن كسي مركان نيجي زي كي سومنا كيسا كسي تكرتے دفنه ليلي سلان نسن سلا سومنا على كسيت تكرتي ليلي تنتفوف نيكم سلا عزرا قاتا مسكين ما يزغل فقري في شفت نور راغوت سلا قاتا کرتے دلگا خنا دلگی سینجر تکرتے مفرم نيبر سلا صلاة مخنا إيس ليلي صلاة مخنا سلا تفوف نه مسجد تکرتے صلاة جنان دو بيان کرتے نانو نکملے نتبت نوف دليد كمالين نقول إيجا رواه ابن ماجه عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال دخل نسين رمضان ورمضان نسومن نسين يجي أنس بن مالك فقال وانجي رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه
إن هذا الشهر أبو باتينتون قد هدركم إسنت دفتغنو إسنت دفت باتينتون وفيه ليلة خير من 1000 شهر وفيه باتيتنا خيسا لم يكتر الدميس رسولي صلوات ربي وسلامه عليه أبو باتين رمضان إسنت قسين تغنو دفت باتين رمضان إسنت قسين دخل رمضان جاء أنس بن مالك فقال وانجي رسول إن هذا الشهر أبو باتينتون قد هدركم كنوا إذن قد دفته وفيه باتيتنا خيس ليلة الكنيجرة الكنتكو خير من 1000 شهر باتيكم تكرجال باتيكم تكيتشم بر أما سديتمي سديه في باتي أفوري مومالي إبادة نمني أما سديتمي سديه في باتي أفوري إبادة قد خطكا بدي ربي تندلقين شركين جلقين صلاة ساكت ليلي ساكت إبادان قو سبرا إبادان ما خناج آلتي هلكن توكي چانسن ويابو دبين نما جبدو إنيو أركت ري إنيو أركت والله إني يادا دا سومنا بردين قدا حرما هلكن ديدمي تربا هدو تك غرتي هلكن ديدمي تربا جبيس أرمني لأنه حديث غرتي كعب بن مالك حديث كعب بن مالك سن ليلة القدر هلكن ديدمي ترباتي جاني غرتي تخط سوا صحابان غرين هلكن ديدمي تربا والله حرما خنا خيسة بك كانت توني قتلال نمني خنت إكته الهليكوبتر كون أكنت تلال حبان أفوري موشن جا أكنا غرتي شرجا إكتين نمرخون بقى كنا في كنا نجرو بوتات إيسان الرات فينشاني متي أكما وما فرات شوفا زي أس ديبنا نجرتو برادا بونا فيدتني مال فيدتني لا أكنا دين ترى صوتا أسي بكسن دقوف دقيقة كدنفا دقيقة كدشنفا أكنا صوتا لا في الرأيقانا مخنا إذا ربي سبحانه وتعالى أتيغرتي باتي تنا باتي رمضانا تنا چرّا جايبات فايدة مقابدة من بيتو